الأصدقاء وصديقات مرايا في كل مكان، أتمنى أن تكونوا بصحة جيدة إن شاء الله. كما وعدتكم في الفيديو السابق غادي تلقاو الرابط أسفل الفيديو اللي هو عن مشكل عرق النسا. أنا قلت لكم إذا كنتوا بغيتوا علاجات فأنا غنحط لكم فيديو عليه، لكن تأخرت كثيرا، لم أتمكن لظروف معينة. الآن إن شاء الله غادي نعطيكم وصفات مختارة بعناية وناجحة لهذا المشكل الذي يؤرق العديدين منكم. العلاج كما قلت هو كاين بطريقتين، يا إما بالرياضة وإنقاص الوزن، اتباع حمية رياضية هذه الأولى، أو بالطريقة الثانية اللي هي بوصفات طبيعية اللي غادي نعطيكم. بالنسبة للحمية، بالنسبة للرياضة كما قلت، يعني بالنسبة لهذا المشكل حتى لو يعني شربتوا يعني خديتوا أدوية ديال الصيدلة كلها لن تشفيكم من هذا المرض أبدا، ما هي إلا مسكن. بحكم أني منضمة لواحد نادي رياضي لسنوات كثيرة، يعني انخرطوا فيها نساء كيعانيوا من هذا المشكل، بمزاولتهم للرياضة تشافوا 100%. نعم، جاو نساء يعني ما كيقدروش يتحركوا تعانيوا بصعوبة. الشيء اللي بغيت نوضحه ان اي واحد كيوزن يعني فوق 100 كيلو ما يمارش لا يمارس اي نوع من الرياضة حتى ينزل من وزنه على اقل. يعني اذا كانت مثلا 114 كيلو لازم انك تنزل 12 كيلو من وزنك، وبعدها يمكن لك ممارسة الرياضة، خصوصا رياضة المشي. المشي يعني السريع في أي مكان، في المنزل، في قاعة رياضية، يعني في أي مكان حبيتيه. المهم المشي يفيد هذا المشكل بالخصوص، مع اتباع نظام غذائي. هذا النظام الغذائي اللي غادي نقول لكم عليه هو ما فيهش حرمان ابدا، من الاكل، اللي هو كله خضروات وفواكه حتى سمك. يعني اللي غادي نقول فقط ان هذا الاكل يتكال بالشوكه او كنقولوا الفورشيت، ما يتكالش ابدا باش تمكنوا من انزال الوزن. ما يتكالش ابدا بالخبز او بالعيش او الارز، على حسب كل دوله شنو كياكلوا. هنا غادي تمكن بانك تنزل الوزن ديالك بسهوله وبدون ما تأذي الجسم ديالك. كما قلت هاد الطريقه هذه تشافوا عليها نساء، يعني بأم عيني شفتهم والحمد لله تشافوا 100%. هذه بالنسبه للطريقه الاولى. بالنسبه للطريقه الثانيه اللي هي يعني بالاعشاب ووصفات طبيعيه. الوصفه الاولى اللي هي ناجحه، اللي كنحتاجوا فيها واحد الملعقه كبيره من زيت الزيتون، ملعقه كبيره من زيت السمسم او زيت الجنجلان، ملعقه كبيره من مبشور، ملعقه من عصير الليمون او الحامض. هاد 4 المكونات يطحنوا في خلاط كهربائي حتى نحصلوا
على واحد الخليط متجانس. هذا ما كثرتش فيه، يعني باش نوريكم الطريقه ان هاد 4 الاشياء تضرب في الخلاط. ملي كنحصلوه على داك هو كيكون على شكل مرهم، لما نطحنوه في الخلاط تدهن المنطقه المؤلمه من الورق نزولا الى الفخذ حتى القدم دون تعريضها للهواء مباشره. يعني هذه الوصفه تكرر 2 في الاسبوع الى الشفاء ان شاء الله. هذه بالنسبه للوصفه الاولى. الوصفه الثانيه هي زيت ارغان مع الخزامه. الطريقه ديال هذه الوصفه انك تاخذ حمام مريم، تضع واحد يعني في الاسفل ماء مغلي، وتضع في الفوق في اناء اخر زيت ارغان والزيت او عفوا ولافندر او الخزامه، يعني تيتجانسوا بعضياتهم. ماشي من بعد كديريه في واحد القاروره، يبقى واحد 3 ايام الى اسبوع، يعني حتى كيتجانسوا المكونين معا، وانذاك دهني بها المنطقه كما قلت في وصفه ديال السمسم والزيتون. هذه هي الطريقه الثانيه. مكون الطريقه الثالثه او المكون او الوصفه الثالثه اللي هي الحرمل او الحرمل. لم اجد تسميه اخرى لها، فقط اعرفها بهذا الاسم. الطريقه هي تاخذ ملعقه صغيره جدا من الحرمل يوميا لمده اسبوع مع الماء طبعا. واذا اردت يعني بلا ما تاكلها مره تاخذ الوصفه يعني استعملها مره واحده، كتاخذ بغيت نشرح يعني انا نوضح. غادي تاخذ مقدار 1/4 كيلو من الحرمل ويوضع في 1.5 لتر من الماء، ثم يمزج جيدا ويؤخذ منه صباحا، يعني لمدة يوميا لمدة أسبوع إلى 12 يوما. عن هذه الوصفة تمنع منعا باتا من قبل النساء الحوامل والمرضعات، وحتى المصابين بمشاكل المسالك البولية ومشاكل الكبد. يعني إذا كان عندكم هذه الممنوعات أنكم يمكن لكم تستعملوا الوصفتين السابقتين معا. وما أنصحكم به هو المشي ثم المشي ثم المشي. الرياضات العنيفة القفز ممنوع يعني أنكم ديروها، بينما المشي بالخصوص فهو مفيد لمرض عرق النسا. أتمنى أني أفدتكم ولو قليلا. الذي ممكن أن أضيفه قبل، يعني نسيت واحد الحاجة، أن كاين مسألة ديال الحجامة والكي اللي جابت معهم نتيجة في علاج هاد العرق النسا. المهم أنا عطيتكم اختيارات واللي ارتحتوا لها اختاروها، سواء عن طريق اتباع حمية غذائية سليمة والرياضة، أو استعمال هاد المكونات الطبيعية مع المشي طبعا وشرب الماء الكثير. إن شاء الله غادي توجدوا النتيجة، أنا متأكدة إذا تبعتوا هاد النصائح بحذافيرها.
أضرب لكم موعدا إلى فيديو مقبل إن شاء الله. إذا بغيتوا شي حاجة ما عليكم إلا تحطوها في التعليقات، وأنا إن شاء الله أنا راه الإشارة. ودمتم لنا سالمين في أمان الله. إلى فيديو مقبل إن شاء الله، مع السلامة.